أهلا بكم إلى نشرة إخبارية مفصلة. قدم رئيس الجمهورية فؤاد معصوم التعازي لنظيره الجزائري عبد العزيز بوتفليقة بحادث تحطم الطائرة العسكرية المنكوبة التي راح ضحيتها 257 من العسكريين. وذكر بيان رئاسي أن معصوم بعث برقية تعزية إلى الرئيس بوتفليقة قال فيها: تلقينا بأسف عميق نبأ سقوط وتحطم الطائرة العسكرية قرب مطار بوفاريك العسكري، ما أدى إليه هذا الحادث المروع من الضحايا. وباسمنا شخصيا وباسم الشعب العراقي نتقدم إليكم ولحكومة وشعب الجزائر الشقيق بأحر التعازي ومشاعر الحزن، كما نتقدم من خلالكم إلى جميع أسر الضحايا بالمواساة، سالين الله عز وجل أن يتغمد الضحايا بواسع رحمته.